في عندنا تحدي جديد. جيتكم بتحدي جديد. هي البيضة بدكم تطالعوا لي اياها من قلب المي دون ما تمسكوها. جاهزين؟ روح قول يلا. سموا بسم الله. روح. على شو التحدي؟ على 100 دولار. حط 100 دولار. ما في 100 دولار، في تركي. هي 1000 ليرة تركي، طالعوا لي اياها. شغلي مخك. بدون ما نحط ايدنا. بدون ما تمسكوا البيضة. طيب. بدون ما نمسك البيضة ولا ما نمسك حطوا ايدكم ما في مشكلة، بس بدون ما تمسكوا البيضة بدكم تطالعوا لي اياها. إذا كبينا المي، كبينا بالمي. لا لا. شلون لا؟ طيب شلون نطلع؟ طيب شو كده طلعنا؟ تطلعوا لي اياها. شلون اطلع بدون ما امسك البيضة؟ ما بعرف، في لها طريقة هي تطلع هيك. عشان انا جاي وانزل بعد المي يعني. في لها طريقة، بس انتم بقى انتم ذكاءكم. يلا. 1000 ليرة. 1000 ليرة. نكسرها بدون ما نمسكها. نكسرها هي بتكب المي بالارض. لا. عم لي بدك تطالع البيضة. حاول مد ايدك بدون ما تطالع. لا هيك لا، بدك تطالعها بدون ما تمسكها. بدون ما نمسكها نطلعها. يعني شلون ما تمسك البيضة؟ في طريقة انه البيضة تطالعها بدون ما تمسكها. يعني شلون نطالع بدون ما نمسكها؟ انا ما فهمت عليك، شلون بدي اطالع؟ يعني كيف نطالعها بدون ما نمسكها؟ بدون ما نمسكها يعني بدك تطالعها. مي ما فينا نكبها. مي ما فينا نكب. شلون اطالع انا؟ كسر ما فينا نكسره. يعني شلون اطالع؟ في طريقة، انتم بقى انتم ذكاءكم. طالع من هيك لحولك. طيب انا بقول شغلة. فهمني. إذا جبنا معلقة وحركناها المي ما بتطلع بيضة لفوق؟ ما بعرف. بدون معلقة. بدون معلقة؟ لا بدون معلقة، بدك تطلعوها انتم بدون معلقة. بدون معلقة، بدي اطالع بدون معلقة، اعطيني مفخة يوم ما بصير مفخ. لا ما بصير. 1000 ليرة. انا بقول لك، انا بقول لك، انا بقول لك، انا شوف، انت شلون بدك اياها؟ بدي اياها تطلع بدون ما تمسكوها. تطلع بدون ما نمسكها، شلون يعني تطلع لفوق هي؟ انت ايه تطلع لفوق. تطلع لفوق، شو نطلع لفوق؟ إذا عملنا لها هيك؟ ما لا هيك لا، كبيت مي. ما رح كبيت مي. اطلع لكم اياها؟ طالعة. بس انا رح اخذ 1000. خذ 1000 وخي 1000 من عندك. هاي 1000 كمان من عندك كمان. هاي 1000 من عندنا. تمام، جاهزين؟ روح. جاهزين. تعملوا الحركة هاي، حركة الدوامة. لايك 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 لايك. لايك عم تطلع، شايفين؟ شايفين؟ لك اطلعي، لك اطلعي، اطلعي، اطلعي. ما عم تطلع. ما عم تطلع. وضربتها باصبعتي. لك اطلعي، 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 اطلعي. ما حتطلع. ما رح تطلع. ما حتطلع، هاخذ 1000 ليرة ها؟ حتصير انت بيطلع لك اذا خسر لك اطلعي، اطلعي، اطلعي. عم بيطلع لك 400، انا 600. اطلعي، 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 اطلعي. اطلعي، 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 اطلعي. يلا ها، ها. ها. لا بابا. لا ما صار. لا قلنا طريقة نطالعها. لا له طريقة. لا له طريقة على اساس. لا له طريقة، على اساس جاي يتحدانا يعني طالع لحوله. لا تنسوا ال like والاشتراك. هاي ال1000 اخذناها كمان ها؟ هاي ال1000 راحت طارت. ايوه ايوه. روح جيب لنا عشاء. يلا.